السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وباحوال طيبة ان شاء الله. اليوم نشارك معكم معطر للجسم طبيعي بمكونات اللي رخيصة وفي متناول الجميع. تتحصلوا على واحد المعطر رائع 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 بكمية وفيرة، وتيبقى لكم في الجسم ديالكم واحد المدة طويلة وبريحه اللي نتوما تتفضلوا. كما تتشوفوا بالنسبة للمكونات، عندي هنايا قرعه ديال زيت جونسون، وعندي هنايا قرعه ديال اي نوعية ديال الريحة او العطر اللي نتوما تتفضلوا. كاين المحلات اللي تيبيعوا الريحة بالعبار، انا خديت غير هاد القرعة هادي ب10 دراهم وغادي نضيفها للقرعه ديال زيت جونسون. كما تشوفوا بالنسبة للزيت، انا نقصت منها من القرعة شوية باش تجيني الريحة مكونسونطريه. صافي، وتنخلطوها مزيان، تتحصلوا على واحد الرائحة رائعة. نتوما تتفضلوا ملي تمشيو تشريو الريحة تتشوفوا الريحة نتوما اللي تتبغيو، وتضيفوها على زيت ديال جونسون وتدهنوا بها الجسم ديالكم. بعد فوق ما دوشتوا تدهنوا بها الجسم ديالكم، تتخلي لكم واحد الريحة رائعة رائعة، راه اللي شما فيكم تيسولكم اش من ريحه دايرين. دابا غادي نحضروا مسك الطهارة اللي تنديروه في les parties intimes او في المناطق الحساسة، اللي غزال غزال بزاف وبمكونات اللي سهلة. كما تتشوفوا عندي هنايا زيت ديال جونسون، انا تنفضلها زيت جونسون rose، حتى الخضرة فيها رائحة غزاله غزاله، تيبقى اختياري ليكم. عندي هنايا واحد الطوبه ديال المسك، من الافضل تستعملوا مسك نوعية جيدة اللي تكون فيه ريحه زوينة. وعندي هنايا واحد القريعه اللي غادي نخلط فيها المكونات كاملهم. اول حاجة غادي ناخذ هذيك الطوبه ديال المسك، غادي نحكها في الحكاكه الرقيقة، حكيتها في هذه الحكاكه هذه، ومن بعد تنبداو نوضعوها في القرعة، القريعه اللي غادي نستعملو. بالنسبة انا هنا عندي قرعه زيت ديال جونسون، عندي القرعة الكبيرة. الا عندكم غير القريعه الصغيرة يمكن لكم ديروا فيها طوبة كاملة ديال المسك، تحكوها وتضيفوها فيها. انا مني عندي قرعه كبيرة ديال جونسون حاولت نقسمها ودرتها في النصف، درتو بالمعطر ديال الجسم، والنصف الاخر غادي نستعملو غادي ندير به مسك الطهارة، وغادي نضيف ليها الزيت على هذاك المسك. صراحة هاد مسك الطهارة حتى هذا غزال غزال بزاف، كي قلت لكم تديروه في المناطق الحساسة تيخلي لكم واحد الرائحة رائعة رائعة بزاف. وكما تتشوفوا مكونات اللي رخيصة وسهلة التحضير. صافي، دابا انا كبيت عليه الزيت، غادي نسدو القرعة وغادي نخلطوها مزيان، وهانتوما حصلتوا على مسك الطهارة طبيعي بمكونات اللي رخيصة بزاف. نتمنى ان شاء الله الفكرة ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب les likes. الى فيديو اخر ان شاء الله، بسلامه عليكم.